البات فاميلي ولا عائلة باتمان شكون هما وكيفاش ولات من اشهر العائلات في دي سي؟ واش عمرك سولتي شنو غادي يوقع الا واحد الشخص قرر يحارب الجريمه بوحدو، ولكن عوض ما يبقى بوحدو بدا كيخلق عائله كامله من الناس اللي كل واحد فيهم عنده قصه، كاين عنده دروما شخصيه مختلفه ايتترا. حيت باتمان ماشي غير عنده روبين واحد، عنده بزاف ديال روبنز، وعنده بات جيرل وعنده نايت وينغ وريد هود، وحتى الناس كانوا في الاصل اعداء ديالو. والاغرب في هادشي كامل هو كل واحد فيهم كيمثل جانب مختلف من شخصيه باتمان. اليوم غادي نهضروا على البات فاميلي، شكون هما، كيفاش بداو، علاش ولات مجموعه ايكونيك بزاف في دي سي، وطبعا في الاخير غادي نعطيكم الرانكين ديالي من احسن روبن ولا بلوتو من اسوء روبن لاحسن روبن. ولكن قبل كل شيء، شنو هي اصلا بات فاميلي؟ بات فاميلي هي مجموعه ديال الابطال اللي كيرتبطوا بباتمان وكيعاونوا في محاربه الجريمه خصوصا في غوثام، ولكن ماشي ضروري يكونوا كاملين تحت القياده ديال باتمان ولا يخدموا معاه مباشره. فكرة مهمه هي ان باتمان في البدايه كان كيحارب الجريمه بوحدو، مع الوقت بدا كيحط راسو بناس اخرين، وكل واحد فيهم عنده طريقه مختلفه في محاربه الجريمه. شي واحد كيكون قريب من باتمان بزاف، شي واحد كيعارضو، ولا شي واحد اصلا ما باغيش يتبع القواعد ديالو. وهنا بالضبط كتكمل القوه ديال البات فاميلي. هي ماشي غير مجموعه ديال السايد كيكس، هي عائله مختاره، ناس ما جمعتهمش نفس الدم ولكن عندهم نفس الحاجه، وهي الرغبه في الحمايه ديال غوثام. نبداو بالشخص اللي بالنسبه ليا هو اهم واحد في بات فاميلي كامله، ديك جريسون، اللي كيولي نايت وينغ. قبل ما يكون نايت وينغ كان اول روبن. ديك كان طفل صغير وخدام في السيرك مع عائلته ذا فلاين جريس، ولكن في واحد العرض غوثام والديه طاحوا من ديك الترابيز وماتوا قدام عينيه. وهنا بروس وين شاف راسو في هذا الطفل هذا، حيت بروس حتى هو فقد والديه ملي كان صغير. ولكن الفرق هو ان بروس ما بغاش يخلي ديك جريسون يعيش نفس الوحده اللي عاشو هو فاش كان صغير بيان سور. تبناه ومن بعد ولا اول روبن. بروس دربوا لمده طويله حتى ولا شريكو حقيقي في محاربه الجريمه، ولكن مع الوقت ديك بدا كيكتشف بلي ماشي ضروري يبقى دائما تحت الظل ديال باتمان، وبدا كيخدم مع التين تايتنز، ومن بعد خلق هويه جديده سماها نايت وينغ. والحاجه اللي كتخلي ديك ميزه هي انه قدر يدير الحاجه اللي بزاف ديال الناس ما قدروش يديروها، يخرج من الظل ديال باتمان ويولي في الظل ديالو بوحدو اللي هو نايت وينغ. وبالنسبه ليا هذه اهم حاجه في ديك جريسون، كيبقى واحد من احسن كاركترز في دي سي، وواحد من احسن روبنز بيان سور، ولا نقدروا نقولوا احسن روبن. كيجي ثاني واحد غندوزو واحد من اكثر الشخصيات المأساوية، هو جيسون جود. جيسون جود كان طفل كيعيش في ظروف صعيبه في غوثام، وكان كيحاول يسرق قطعه من الطوموبيل ديال البات موبايل. فاش كان باتمان ضرب واحد الكريمينالز خلى الطوموبيل تشوف واحد السرقه، جا بغى يشفرها ليه. باتمان شاف فيه بوتونسيال، ومن بعد ولا روبين تاني من مورا ما نايت وينغ ولا بلوتو دي جريسون ولا نايت وينغ. ولكن جيسون ما كانش بحال داك، كان اكثر غضب اكثر عنف، وكان عنده مشاكل كبار مع فكره ديال الرحمه اللي باتمان كان كيحاول يعلمه. وفي الاخير الجوكر قدر يلقاه ويعذبه ويقتلو. وهنا جات وحده من اشهر اللحظات في تاريخ باتمان، ولكن جيسون رجع للحياه ورجع بسميه جديده، ذا ريد هود. ولكن هاد المره ما بقاش كيتبع القواعد ديال باتمان. جيسون كان كيامن ان هاد المجرمين ما خاصهمش فرصه ثانيه، وبالتالي ريد هود ولا واحد من اكثر الشخصيات اللي كتعارض باتمان، ولا انتي هيرو. واللي كنحب في جيسون جود هو انه يسول سؤال مهم: الا باتمان دائما غادي يخلي الجوكر يعيش، شحال شخص خاصو يموت قبل ما يوقف؟ من بعد جيسون باتمان كان محتاج روبن جديد، وهنا دخل تيم دريك. ولكن تيم كان مختلف على باقي الروبنز، حيت هو هنا ما دخلش للعالم ديال باتمان حيت فقد والديه ولا كان باغي انتقام، هو ببساطه حل الباتمان. تيم هو الروبن الوحيد اللي اكتشف الهويه ديال بروس وين، ومن بعد استنتج باللي باتمان كان محتاج روبن. حيت من بعد الموت ديال جيسون بروس بدا كيتحول لواحد الشخص اكثر ظلام واكثر خطوره. تيم كيشوف بلي روبن ماشي غير سايد كيك، روبن كان كيخلي باتمان يبقى انسان. وهنا تيم ولا روبن ثالث. وبالنسبه لي القوه ديال تيم بريك مش القوه الجسديه ديالو، القوه ديالو في الديتكتيف سكيلز والذكاء ديالو، حيت هو اذكى روبن، وهو من اكثر روبنز اللي كيشبه باتمان في طريقه التفكير وفي الاناليز ديالو ديال الكرايم سينز. ودابا وصلنا لواحد من اكثر روبنز مختلفين اللي هو ديمين وين. وعلاش؟ حيت ديمين وين
هو ولد بروس وين الحقيقي اللي حمو دمو، ولكن علاش ما ترباش مع بروس وين؟ هذا سؤال مزيان. تربى مع طاليا الغول والليغ اوف اساسنز، يعني من صغرو تعلم القتال الموت والاساسنيشن. من بعد وصل عند بروس، بدا كيحاول يعيش كروبن، ولكن ديميان كان اروغنت بزاف، عنفي وكيشوف راسو احسن من الجميع، وكان هنا كيبدا يتصور عليهم. وهنا كيبدا التطور الحقيقي ديال الشخصيه ديالو، حيت بروس وين كيعلم ديميان بلي القوه ماشي هي كلشي، وديميان خصو يعلم شنو معناها تكون هيرو. وهذا هو السبب اللي كيخليني نحب الشخصيه ديال ديميان وين، حيت ما كتبداش كهيرو، كنشوفوها كتولي هيرو قدام عينيك في مجموعه ديال الاسطوريات. سورتو ان ديميان وين كان صغير بزاف، كان عنده تقريبا 10 سنين. دابا ما يمكنش نهضروا على الباد فاميلي بلا باربارا غوردن. باربارا هي بنت الكوميشنر غوردن، وما كانش باتمان هو اللي كيختارها باش تولي البطله، هي قررت تدخل على هذا العالم بوحدها. ولات بات جيرل، ولات واحده من اهم الشخصيات النسائيه في غوثم، ولكن قصتها خدات واحد المنعطف مظلم بزاف، حقاش جوكر هجم عليها وخلاها مشلوله. ولكن باربارا ما وقفاتش، استعملت التكنولوجيا بالذكاء ديالها وولات اوراكل، ومن خلال هذا السيستم ديال اوراكل ولات واحده من اهم مصادر المعلومات والدعم الابطال كاملين، كو جاسوس ليك ولا اي بطل كيحتاج شي معلومه كيجي عند اوراكل. ومن بعد رجعت مره اخرى كبات جيرل، وهذا هو اللي كيعجبني في باربارا. القوه ديالها ماشي غير في المقاتله، القوه ديالها في العقل والاراده ديالها. ودابا وصلنا الجزء اللي غالبا غادي يخليكم تختلفوا معايا، غادي نرتبهم من الأسوأ للأحسن. المركز الخامس هو باربارا غوردن. باربارا ماشي غير بات جيرل، هي اوراكل، واحدة من أهم الشخصيات في الباد فاميلي، وقدرات ترجع تقف على رجليها بعد واحدة من أسوأ المومنتس في حياتها. المركز الرابع اللي هو تيم دريك. تيم هو واحد من أذكى روبنز، ديتكتيف سكيلز ديالو تقريبا بحال باتمان، ولكن بالنسبة ليا الكاركتر ديالو ما كتعطيش نفس الامباكت اللي كيعطيوه الاخرين، دونك كيبقى مختلف. المركز الثالث اللي هو جيسون تود. جيسون هو اكثر واحد انتريست بالنسبه ليا، التروما ديالو، العلاقه ديالو مع بروس وين، طريقته العنفيه في ريد هود، كيخلي واحد من اعمق الشخصيات في الباد فاميلي. ولكن انا بالنسبه ليا ما كولا واعر حتى ولا ريد هود. ابخي كاين المركز الثاني ديميان، عنده واحد من احسن الكاركتر ديفلوبمنت، ولكن في البدايه كان اروغنت وانوين بزاف. ديفو في البارتي كيزيدو في الكوميكس ولا في انيميتد موفيز ما كانش زوين، مي كيبقى واحد واعر. با هو بروس وين، موتاليا الغول، جدو راسا غول، كيبقى كاركتر ديالو كتولي انتريستين اكثر مع الوقت، وكاركتر واعر. واخيرا obviously اتس نايت وينغ. هو اول روبن، واحد من اقوى الكاركترز اللي قدروا يخرجوا من ضد باتمان ويبنوا ايضا شي ديالهم وحدهم. باتمان علمو كيفاش يكون هيرو، ولكن ديك علم باتمان كيفاش يكون انسان. يبقى بالنسبه ليا احسن واحد في الباد فاميلي كامله. انا بغيت نعرف الراي ديالك، شنو هو احسن ممبر في الباد فاميلي بالنسبه لي؟